معنا أيضا الأستاذ سعود البحر مشرف نطاق منى بهيئة الهلال الأحمر. أستاذ سعود، مساك الله بالخير، كل عام وأنت بخير وجهد مبارك وأمنياتنا لكم إن شاء الله بالتوفيق والنجاح. عليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بكم وأهلا بالمشاهدين في موسم الحج 1440. شاكرين لكم هذه الاستضافة. نحن أيضا شاكرين لكم إجابة دعوة البرنامج. أستاذ سعود، احنا يعني في الساعات والدقائق الماضية استضفنا مختلف أو بعض الجهات، وسوف نستضيف أيضا جهات أخرى لنرصد ونطلع على جهودهم في خدمة حجاج بيت الله الحرام. وأكيد هيئة الهلال الأحمر هي إحدى الجهات والركائز المهمة التي تقدم الخدمات الصحية لحجاج بيت الله الحرام. ما هو الجديد هذا العام، ولو أطلعتنا على الوضع بشكل عام فيما يتعلق بنطاق عملكم؟ طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، هيئة الهلال الأحمر السعودي بدأت بالترتيب لحج هذا العام منذ العام الماضي، منذ انتهاء موسم الحج الماضي، بدراسة السلبيات التي حصلت وكذلك تعزيز الإيجابيات الموجودة في نطاق منى. دعني أتحدث عن نطاق منى تحديدا. في نطاق منى ولله الحمد كان الاستعداد جيد، يصل إلى درجة الممتاز من خلال القوى البشرية والقوى الآلية، عدد المراكز الإسعافية. لو تكلمنا عن القوى البشرية، الحمد لله لدينا تقريبا حوالي 546 فني إسعاف مدربين تدريب عالي ولله الحمد. القوى الآلية لدينا 104 سيارات إسعاف في نطاق منى تحديدا. عدد الأطباء والأخصائيين لدينا تقريبا حوالي 12 عناية طبية متقدمة ولله الحمد، كلها منتشرة في داخل نطاق منى. وهذا الحمد لله تم بفضل توجيهات ولاة أمرنا ومن ثم متابعة معالي رئيس هيئة الهلال الأحمر السعودي. نعم، أيضا نود أن نتحدث عن التقنيات الحديثة المستخدمة هذا العام فيما يتعلق بالخدمات التي تقدمونها. طبعا الحمد لله السنة هذه تم تدشين، وخص بالذكر نطاق منى بحكم إشرافي على نطاق منى. نعم. تم تدشين اللي هي العديد من سيارات الإسعاف ذات الموديلات الحديثة والمزودة بمتابعة دقيقة لسيارات الإسعاف من ناحية تحركها، من ناحية تواجدها في المواقع، وصولها للمواقع بدرجة كبيرة جدا. وهذه واحدة من الأشياء اللي دشنت في هذا العام أو وجدت من خلال الأسطول الذي تم تدشينه من خلال متابعة سيارات الإسعاف. إضافة إلى أن السيارات التي تعمل داخل نطاق منى وجميعها ولله الحمد فيها تقنيات كبيرة جدا جدا من ناحية الأجهزة الطبية المتقدمة. الأجهزة الطبية المتقدمة الموجودة في داخل العنايات في المستشفيات، يعني لو نضرب مثال أجهزة الصدمات القلبية، أجهزة قياس نسبة الأكسجين في الدم، جميع هذه الأشياء ولله الحمد موجودة داخل سيارات الإسعاف. الإبلاغ طبعا فيه اللي هو التطبيق، تطبيق أسعفني الموجود في الأجهزة الذكية. هذا تطبيق يستطيع من خلاله الشخص الذي قام بتحميل التطبيق هذا في جواله أن يحصل على الكثير من الامتيازات من خلال تحديد المنشآت الصحية القريبة له داخل مثلا في مشعر منى أو خارج مشعر منى أو في المشاعر المقدسة جميعها. يستطيع من خلاله إرسال رسالة استغاثة لعمليات الهلال الأحمر، فبدلا من الاتصال على رقم الطوارئ الموحد الخاص بالهلال الأحمر 997 يستطيع من خلاله التطبيق هذا إرسال رسالة الاستغاثة بضغطة زر فقط، ولا يحتاج أن يقوم بعمل وصف كامل لموقعه، وإنما نفس التطبيق هذا يحدد الموقع من خلال جميل. الأقمار الصناعية. فهذه بعض بعض الموجودة جميل. في عربات سيارة الإسعاف أو في متناول يد الجميع. جميل جدا. أستاذ سعود، في عجالة لو أذنت لي، البعض يسأل ما الفرق بين خدمات وزارة الصحة وخدمات الهلال الأحمر وآلية التنسيق بينهما؟ طبعا كما هو معروف رئيس مجلس الإدارة هو معالي رئيس وزارة الصحة، هذا شيء معروف، لكن الاختلاف فيما بيننا أننا نعمل لما قبل المستشفى، نعمل في الميدان ومن ثم ننقل إلى المستشفى، نسعف في الميدان ونقدم العناية الطبية الطارئة المتقدمة في الميدان.
من حوادث، مباشرة الحوادث أو الحالات المرضية الطارئة، ومن ثم نقلها إلى داخل المستشفيات التي تتولى وزارة الصحة علاجها والقيام بدورها داخل المنشآت الصحية. إضافة إلى أن الأخوان في وزارة الصحة أيضا يساندوننا في بعض السيارات الإسعافية الخاصة بهم في الميدان أيضا. جميل. ولكن جميل. الهلال الأحمر متخصص لما قبل المستشفى. جميل جدا. الأستاذ سعود البحر، مشرف نطاق منى بهيئة الهلال الأحمر السعودي، شكرا جزيلا لك، وبالتوفيق إن شاء الله لك ولجميع زملائك في الميدان في خدمة حجاج بيت الله الحرام والحرص على أمنهم وسلامتهم وصحتهم.